السلام عليكم. دخلت اليوم للتيك توك، لقيت الغاشي كل يحكيو على وحده. يا ودي واش كاين واش كاين؟ دخلت نحوس على ال compte تاعها ما لقيتوش، لقيتها نحاتو. واش كاين واش كاين؟ قال لك الطفلة هذه كانت كيما هكذا. اللهم ارزقنا الخشوع يا رب. كي نقول الله، شوفوا الطريقه، الله اكبر. ومن بعد الطفلة هذه ولات كيما هكذا. عندي انا شايعه كاع هكا والله، هذا وين وصلتني. Ça va شوية la tête، ça va. الناس اللي راهم يحاسبوا فيا شغل هما خلقوني، ربي خلقني معليش، ربي حاسبني معليش. انا قلعت الحجاب وشكون اللي ساني؟ خاطر ما تبغوش العاقل، نتوما تبغوا اللي يخرج هالعيب. كانوا يقولوها لي بزاف، كنت نقول لهم لا ولازم، نتوما تبغوا اللي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جابوا لنا موضوع مهم جدا، مازال ما تعلمتوش من الموضوع تاع إكرام، مازال ما تعلمتوش من الطفلة اللي بكت شوقا لرؤية رسول الله، راحت للخارج قلعت كلش، ماشي غير الحجاب، قلعت كلش. هذه ما راهي الا هنا، وحنايا باه ندعيو لها بالهداية، نقولوا ربي يهديها وربي يرجعها للطريق الصحيح. لا لا، نقعدوا نسبوا فيها ونقعدوا نعايروا فيها ونديروا لها قصة وحكاية وحيحايه، والطفله تتعقد وتولي تجيب لنا خياره ولا زروديه كيما هكذا. العنوا الشيطان اخاوتي، ربي يهديكم والله.